لا، ماشي signal ديالك انك انت سميتو. انا كنصور راسي. عطيني، انا كندوي معاك، انا commissaire كندوي معاك، انا commissaire لا، كندوي ما معاك. كنصور حتى شي حاجه. انا commissaire كندوي معاك، سمع ندوي معاك، سمع ندوي معاك. بغيتي القانون غنوريك القانون. انا commissaire كندوي معاك، عطيني la carte professionnelle ديالك. ما هزاش معايا la carte. لا لا لا. انا داخله كمتفرجه، ما ما داخلاش هزاش معاك. كصحفيه. اذا ما تكونش معايا بصفتك صحفيه. ما كنقولش معاك كتنتحلي بصفتي صفة انت صحفي. دابا ما بالنسبة كنت ليا. لا، ما كنتحلش الله يجازيك صفه. بخير. انا غير شرحت لك انني انا قارية القانون وما الا انت كاينش ضد الدوله، الا انت ضد التعليمات ديال الدوله. ماشي ضد سمع ندوي الدولة معاك. أبداً. كتبي. انا ماشي ضد كتبي. الدوله. ترى انا ماشي هادشي ضد دابا كتهضر الدوله. معايا قلت هاد باش تقول لي التعليم ديال انني ما ندخلش كوفيه شريفه. غير مش شريفه. قانوني. شي بحالك بحال الناس. هي انا ماشي كنختلف مشرع. على انا الناس. ماشي مشرع. ما كاينش كنختلف انا عندي على les الناس. instructions عند الناس كاملين. ما تجيش الله يجازيك بخير ديرينا، راه هادشي كامل نحملك مسؤوليته. يعني الا مشات حتى شي حاجة دخلت فيها، انت اللي درتي لي هادشي. انا ما دخلت حتى شي الناس حاجه. ساهلين. انا مسؤولة على الناس راسي. ماشي هادي، الله انا يجازيك مسؤولة بخير. شنو على نهضر معاك؟ راسي، مسؤولة على راسي. لا لا لا. كتباني واحد الانسانة مثقفه، الله يجازيك بخير. ما غاديش واحد. بالعكس الصحفي. plus en plus صحفيه. سمعناش. صحفيه، صحفية ياك؟ يعني حنا الناس عطينا تعليمات، حنا مع فلسطين، حنا هذا راه غشال، راه انا شي مع التعليمات ديال الفيفا كيعاقبوا ناس في الشعار السياسي، انا متفقه حنا معاه. كاين القانون ديال البلاد، القانون المغربي اللي شنو كيطبق هو في البلاد. القانون؟ المغرب عنده السيادة ديالو. قولوا لي، أنا ما سمع هي نهضر معاك. كاينة انا ما السيادة، تابعش متفقة الفيفا. معاك. انا ما تابعش الفيفا. متفقه حنا معاك. حنا عندنا تواجد هنا، تواجد امني. شنو دابا غتقول لي؟ بغيت غير الله غير يجازيك دابا بخير، أنا غنسولك كندوي شنو معاك. هو التهديد اللي دخلت انا كوفيه؟ راك دابا كتسجل. شنو هو التهديد؟ انت دايرة ال live دابا. هي دايرة ال live، انا ما كنتش لك ما دايراش، دايرة ال live كنصور راسي. السي عبد الرحيم، حتى الله يجازيك بخير.